غرفة الحوار الإسلامي المسيحي مسلم كريستيان دايلوج تقدم. الو الو الو، سلام ونعمه. ايوه، معايا. سلام وبركه. الرب يباركك ويبارك تعب محبتك ويستخدمك في خدمه الصلاه. امين. مع حضرتك. اهلا بيك. اهلا وسهلا بيك. لو في امكانيه بس انا بكلمك من امريكا، لو التلفزيون بس صوت التلفزيون لو سمحت. معلش الصوت بعيد بيقطع معاك. عشان التلفزيون بس لو في امكانيه الو، ايوه بقول لحضرتك التلفزيون بس صوت التلفزيون. تمام. يعني لو تبعد شويه بس عشان اعرف اتكلم مع حضرتك. يا رب يباركك. معاه انا سعد. بعيد اهو. شكرا جزيلا على ادبك وسعه صدرك. معاه سعد. انا قفلت التليفون. اتفضل. معاه سعاده القس عصام. مين؟ سعاده القس عصام مكرم. ايوه عارف. اهلا وسهلا بيك. معاك ابو مريم من امريكا. اهلا وسهلا. حضرتك ما تعرفنيش شخصيا بس كنا عاوزين ناخد بركه. كان عندي استفسار لحضرتك بس لو تكرمت. اتفضل. يا حضرتك اتفضل. التوراة بتتكلم هناك معايير او شروط معينه للمسيح. انت بتكلم الاسيس عصام مكرم، انا الاخ رزق من كنيسه المسيح. لو عايز تليفون الاسيس عصام ابعته لك على الواتس. انت مين يا فندم؟ انا الاخ رزق من كنيسه المسيح عزبة النخل. الاخ رزق. رزق من كنيسه المسيح عزبة النخل القاهره. اهلا وسهلا بيك. مش مشكله. عايز تليفون لا اهلا بيك. لو عايز تليفون الاسيس عصام ابعته لحضرتك الاسيس عصام حالا. ماشي يا اخ رزق. ما انت مش انت راعي الكنيسه في عزبة النخل؟ ما في مشكله. لا انا سكرتير. لا انا سكرتير مش راعي. انا مش راعي. طيب في امكانيه. طيب في امكانيه. ابعت لك تليفون الاسيس عصام على الواتس دلوقتي حالا. لا يعني حضرتك انا بكلمك. خليك معايا مليولك. خليك معايا مليولك. طيب ماشي. خليك معايا. معذره يا اخو كنت باخد الرقم. الو سلام ونعمه. الو سلام ونعمه. سعاده القس عصام مكرم. ايوه. الرب سلام ونعمه. اهلا بيك. اهلا بيك. الرب يباركك ويبارك تعب محبتك. لعل حضرتك بخير. تعيش. ربنا يباركك. شكرا. امين. رب يباركك ويبارك محبتك ويستخدمك في خدمه الصلاه. سعاده القس مكرم لو في امكانيه رب يباركك. كان عندي استفسار بسيط لو في امكانيه. سعاده القس عصام استفسار بسيط بس. اتفضل. متشكرين يا فندم. اشكرك على ادبك وسعه صدرك واخلاقك. اتفضل. ربنا يخلي الطفل الصغير ابنك. طيب بالنسبه لحضرتك الكتاب المقدس التوراه. تعيش. امين. بيتكلم على هناك التوراه. العهد القديم بيتكلم على معايير معينه للمسيح، شروط معينه. فبيقول اول شيء يكون من صلب داود، من نسل داود حرفيا. طبعا انت عارف النسل بيجي ازاي، ذريه يعني. النوع الثاني بيقول يتجمع اليهود من الشتات، يعني كل اليهود يرجعوا فلسطين. 3 اعاده بناء هيكل سليمان. 4 ان عهد المسيح يكون عهد سلام ابدي، يعني ما في حروب بعد ذلك عندما ياتي المسيح. 5 التمسك بالتوراه. 6 نشر التمسك بالايه؟ بالتوراه. 6 معرفة إله العهد القديم أولين. طبعا الكلام ده طبعا ليه مرجعية من الكتاب المقدس. دي اللي هي النبوءات النسانية أو نبوءات عن المشياخ أو المسيح المنتظر. مثلا على سبيل المثال لو اتكلمنا على من نسل داوود حرفيا من البذور سيمن. هنا حضرتك ارجع إلى تكوين الإصحاح 49:10.
ارجع الى صموئيل الثاني الاصحاح 7 12 14. اخبار الايام الاولى الاصحاح 22 العدد 19. النقطة المهمة كمان، حتى الكتاب المقدس لا ينتقل علم الأنساب في الكتاب المقدس إلا عن طريق الأب. الكلام ده موجود فين؟ في سفر العدد الإصحاح الأول من 1 ل 18. فزي ما بقول لحضرتك، كل شرط من هذه الشروط أو معيار من هذه المعايير له نصوص في الكتاب المقدس بتؤكده. دي شروط خاصة أو معايير خاصة بالمسيح اللي هو المطروح. تمام. السؤال المطروح يا فندم، النقطة الأولى، كيف يكون هو المسيح ويسوع مش ابن داوود؟ ابن داوود ازاي؟ يا حبيبي الكتاب المقدس بيتكلم على ان ميلاد يسوع ميلاد عذري. عذري يعني ملوش اب، ماله اب، لكن الكتاب المقدس ينسب الابناء للاباء. يسوع ملوش اب، يبقى ابن داوود ازاي؟ النسب اللي موجود زي ما حضرتك تعرف اللي موجود في انجيل لوقا وانجيل متى هذا نسب يوسف النجار. انجيل متى بينتهي بيوسف النجار النسب، وانجيل لوقا بيبدا بيوسف النجار، مش نسب يسوع ولا نسب حتى مريم. ولو قلنا ابن يوسف النجار حاشا يبقى ابن زنا، حاشا، ليس ابن يوسف النجار، يكون يسوع. هو بص الصوت بيقطع يعني، بسمعك كم كلمه وفي كلمه بتروح. ايوه، فيعني ايه، انا بحاول اركز معاك كويس جدا. انت سامعني؟ صوتك ممتاز حضرتك، صوتك بلبل يعني، صوت جميل جدا يعني. تعيش. شكرا. كمل وانا سامعك. طيب يا فندم، شوف يا فندم، يعني انا قلت لحضرتك الاول ان المعايير دي اول شيء يكون ابن داوود، وقلت لحضرتك ابن داوود يعني من سبط يهوذا، يعني من نسل الملك. نسل، عارف نسل يعني ايه؟ يعني انا وحضرتك ده الكلام ده ما فيهوش اي عيب يعني. اتكلم على نفسي يمكن تاخده بحساسيه. انا جيت ازاي؟ ابويا وامي وتزوجوا وفي علاقه، ونتيجه العلاقه الابناء. دي الذريه. كيف يكون يسوع ابن داوود؟ صح. يبقى ابن داوود ازاي؟ تمام. ادي اول شيء. طيب عشان بس انا اكون معاك. اتفضل. انا عايز اكتب الاسئله واكون معاك يعني واحده واحده. ممتاز. لو حضرتك تحب بعد كده ترجع لي ممكن. اتفضل. ايه؟ بقول لو حضرتك مثلا انت ممكن تكلم، اديك ريفرنس مثلا، ارجع للتكوين 49:10 مثال يعني، صموئيل الثاني الاصحاح 7. هاتي قلم يا حبيبي. طيب التكوين الاصحاح 49:10 صموئيل الثاني الاصحاح 7 العدد 12-14. ادي مثال. النقطة الثانية ان اليهود كلهم يتجمعوا يرجعوا من المنفى. الكلام ده مثلا على سبيل المثال، فين الكلام ده نتلاقيه فين؟ في امثلة كتير جدا، هديك منها مثلا او 2 أو 3. التثنية 30:3. تثنية 30:3. اشعياء 11 الاصحاح 11 العدد 11-12. انا بديك بعض الامثله، انا ممكن اديك في كل كلمه من الكلمه دي على الاقل 10 نصوص او فقرات في العهد القديم. 3 تجميع اليهود، لابد ان اليهود يرجعوا من المنفى. طيب ثالث حاجه حضرتك بناء هيكل سليمان على سبيل المثال، اشعياء الاصحاح 2. احنا كتبنا اول نقطه ماشي، ازاي المسيح يكون ابن داوود، وتاني نقطه يرجع اليهود من الشتات. تمام. 3 اعاده بناء هيكل سليمان، اعاده بناء الهيكل. مثال اديك نصوص، اشعياء اصحاح 2 العدد 2-3، ملاخي الاصحاح 3 العدد 4. انا بديك بس مثالين فقط. طيب بعد كده الشرط الرابع ان يكون حضرتك عهد سلام ابدي. يعني ايه؟ يعني بمجرد مجيء المسيح الموعود لا يقوم حرب اطلاقا، لدرجه الكتاب المقدس يقول ان الاسد والغزال ياكل تبن، الاثنين بياكلوا تبن. حضرتك مثلا على سبيل المثال، حضرتك ارجع حضرتك هوشع الاصحاح 20:2 او اشعياء الاصحاح 2 العدد 1-4. طيب
العدد رقم 5 التمسك بالتوراة. التمسك بالتوراة، ارجع حضرتك لحزقيال 24:37. ارجع للتثنية. تمام. التثنية الإصحاح 30 العدد 8 و10. ده أمثلة بس. آخر حاجة معرفة عالمية بألوهيم. معرفة عالمية بألوهيم. مثل على سبيل المثال زكريا 3:9، إشعياء 23:5. معرفة إيه؟ معرفة عالمية بألوهيم، بإله العهد القديم. ألوهيم تمام. الله يعني. على سبيل المثال أنا بديك بس نصين فقط. زكريا 3:9، زكريا 3:9 أو إشعياء 45:23. لو إن هذه الآن المعايير دي كيف تنطبق على يسوع؟ كيف تنطبق عليه؟ تمام. ايوه. طيب اول انا عايز اتعرف عليك. طيب انا حضرتك اسمي وسام عبد الله، شهير بأبو مريم. حضرتك انا راجل متخصص في تقدر تقول في الكتاب المقدس بقالي اكتر من 30 سنه. حضرتك ليا مناظرات باللغه العربيه واللغه الانجليزيه. على سبيل المثال حضرتك. نعم اتفضل. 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 الصوت بيقطع معلش. حضرتك ايه في الكتاب المقدس؟ حضرتك ايه؟ متخصص في دراسة الكتاب المقدس من أكثر من 30 سنة. ليا مناظرات باللغة اللغة الإنجليزية واللغة العربية. من ضمن المناظرات المشهورة بالعربي مناظرة مع القمص عبد المسيح بسيط أبو الخير، أستاذ الدفاع اللاهوتي بالكلية الكليريكية في مصر سنة 2008. وكان موضوع المناظرة هل أعلن المسيح من هو الإله. من ضمن المناظرات الإنجليزية المشهورة مع الدكتور العلامة جان سي رينكن سنة 2008. الدكتور جان سي رينكن هو مؤسس لكلية لاهوت، جامعة لاهوت في ولاية كونتيكت بالولايات المتحدة الأمريكية، ويعطي شهادة دكتوراه في اللاهوت. ده العبد اللي بيكلمك يعني. فكيف يكون يسوع هو المسيح والمعايير الستة لا تنطبق عليه؟ ماشي. انا هسألك سؤال تاني. اتفضل تحت امرك. ممكن انا ما قطعتكش خالص. اتفضل. حضرتك جبت رقم منين طيب؟ حضرتك جبت رقمك من الفيسبوك. الفيسبوك؟ نعم. طيب تمام. طيب اوكي. طيب حضرتك عايزني ارد على الحاجات دي كلها؟ لو عندك رد اتفضل، لو ما عندكش رد مش مشكلة. انا ما عنديش اي مشكلة يعني ممكن حضرتك يعني الموضوع بالنسبة لك كانت مفاجأة، ما عندي مشكلة يعني. لكن الشاهد مش كده اللي انت عندك رد ومش رد. المشكلة مش عندك رد. المشكلة ان المعايير الستة لا تنطبق على يسوع. هي دي المشكلة. يعني ناخدها بس واحد فقط. اهم شيء من نسل داود، بذرة من بذور داود. تعرف بذرة يعني ايه؟ يعني سيمن، يعني حيوان منوي، يعني تناسل بشري. كيف يكون ابن داود؟ اتفضل. هو انت خدت ان هو ابن داود عشان انت خدته بس من الجانب ان هو ايه التناسل بس. يا فندم النص بيقول كده، مش انا اللي بقول كده. النص بيقول كده، مش انا اللي بقول كده. انت اقرا لك النصوص حضرتك؟ اقراها لك؟ لا اقرا لك. انا عارف النصوص. انا عارف النصوص. لا بص حضرتك. طب انا هقول لك حاجه. لو انت عارف، يعني انا عندي الصوت. شوف لو انت عارف النصوص ما كنت سالتني حضرتك. النص واضح بيتكلم اللي هو من نسل داوود ابنه. اديك مثال على ذلك حضرتك. نرجع شوف حضرتك سفر التكوين الاصحاح 49 عدد 10. لا يزول قضيب من يهوذا يشترع من بين رجليه حتى ياتي شالون وله يكون خضوع شعوب. تمام. بيتكلم على يهوذا، وبيتكلم يهوذا مين ده؟ اللي هو اساسا اللي هو سبط يهوذا. هل المسيح من سبط يهوذا؟ من سبط يهوذا يبقى لازم يكون من سبط داوود. وبعدين ارجع الى صموئيل الثاني الاصحاح 7 العدد 12.
متى كملت أيامك واتجعت مع آبائك أقيم بعدك نسلك بيقول لي داوود نسلك سليمان الذي يخرج من أحشائك، الذي حيوان منوي الذي يخرج من أحشائك وأثبت مملكته وهكذا. الكلام بيتكلم على نسل من نسل. لو نقرأ إلى العدد رقم 14 بيتكلم على نسله من أحشائه من صلبه، تناسل الرجل والامرأة. طيب تحب نتكلم أنا وحضرتك إمتى؟ والله عشان أكون صادق معاك، أنا عاوز أقول لك أنت راجل مؤدب وراجل محترم وعندك سعة صدر. أنا لو اتصل عليك تاني أنت مش هترد بصراحة، أجيب لك من الآخر بصراحة، أنت مش هترد. أنا لو إيه؟ لو اتصلت على حضرتك مرة تانية مش هترد. مش هترد. أنت مش هترد. ليه بتقول كده؟ هقول لك ليه بقول. طب أنت ليه بتقول كده؟ هقول لحضرتك ليه. أنا هقول لك ليه. هرد على سؤالك أقول لك ليه. ما في حد بيقول لي كده، ما في شخص بيقول لي كده الا بعد كده ما يردش على المكالمه بعد كده. واجيب لك اكبر دليل، رئيس الطائفه عندك اندريا زكي، اسال رئيس الطائفه قول له على تمام، قول له وسام عبد الله بس كده، ما تقولوش قول له فقط وسام عبد الله او حتى وسام، وشوف رد فعل الرياكشن بتاعه ايه. مفيش حد بيصدق. ايوه انا ما بقولش انت كذاب، حاشا، لكن ما في حد بيصدق. العمليه كلها لا العمليه كلها بس يا استاذ وسام، احنا لو اتفقنا نكون في الميعاد. خلاص ماشي. الاسبوع القادم اذا شاء ربنا ان شاء الله، لو اتصل بيك الاسبوع القادم مثلا نقول على حوالي الساعه 9. الاسبوع القادم يوم الخميس الساعه 9 بتوقيت مثلا مصر، او الساعه 8 بتوقيت مصر الخميس القادم. زي دلوقتي بقول لك زي دلوقتي. عاوز زي الوقت تمام. طيب يعني نقول مثلا الساعه 10 بتوقيت مصر، الساعه 10 بتوقيت مصر يوم الخميس. الساعه 10 بتوقيت مصر يوم الخميس، بس على الماسنجر لان صوتك بيقطع في التليفون وعشان ما اكلفكش. لا مش مشكله موضوع التكليف، خلاص ماشي، متشكرين جدا جدا. لكن مش نت في الصوت اللي هو بيقطع مش اكتر. لو عايز تبعت لي طلب صداقه ابعت لي طلب صداقه واحنا نتواصل مع بعض. لا انا ما عنديش. الو. طيب انا هتصل بيك يوم الخميس الساعه 10 بتوقيت مصر اذا احيانا الرب. اوكي طيب اوكي. امين يا فندم، مع السلامه. شكرا. كان معانا لواء مباشره الان القس عصام مكرم. القس عصام مكرم راعي كنيسه المسيح بعزبه النخش. مع تحيات إخوانكم في غرفة الحوار الإسلامي المسيحي. عباد المسيح لنا سؤال نريد جوابه ممن وعاه. إذا مات الإله بصنع قوم أماتوه فما هذا الإله؟ وهل أرضاه ما نالوه منه؟ فبشراهم إذا نالوا رضاه. وإن سخط الذي فعلوه فيه فقوتهم إذا أوهت قواه. وهل بقي الوجود بلا إله سميع يستجيب لمن دعاه؟ وهل خلت الطباق السبع لما ثوى تحت التراب وقد علاه؟ وهل خلت العوالم من إله يدبرها وقد